غالبا ما تكون تشكير، لكن انا لاحظت حاجة انه هذا الايقاع موجود عند الشايقيه. ولا تستطيع ان تقول هذا الايقاع دليب او تقول ان هذا الايقاع دليب. هو مختلف قليلا من الدليب. والايقاعات المتعارف عليها هناك يعني في الدليب وفي العرضة. ده منها، وفي الجابودي، وفي الرترتو، يعني مسميات عديدة من انواع الايقاع الشايقيه بالتالي. ايوه، في المنطقة هناك. طبعا هناك يمكن البراعه في يعني آلة الطنبور ما في آلة غيرها. في الآلات لو الآلات الأخرى الثانية يعني هي آلة واحدة نسبح اهتمام الناس فيها. والإيقاع هناك هو بيوزن بالنقارة كانت كبيرة وبالشتم. واحد من رواده طبعا الأخ محي الدين عبد الوهاب. طيب رائد في هذا الإيقاع، يعني من الناس اللي مارسوا هذا الإيقاع وما زال على سنوات طويلة. احنا ماشيين على خواتيم هذه الحلقة اللي هي كانت عن هذه الفنانة والشاعرة الكبيرة. وانت قبل اسلفت قبل قليل انه هي تغنت لمناسبات مختلفة. يعني غير الزواج وغير الختان، غنت للفيضان، فيضان 46 بالتحديد. نعم، فيضان 46 طارق محمد هو يمكن حدث مهم والناس كانوا بيأرخوا به، ويمكن أحدث ما أحدث في المنطقة دي وحرك مشاعر الناس. شعراء، فنانين، كل زول في مجاله أرخوا لهذه الواقعة في 46 بتدخير كما ذكرنا لم تقف بمعزل عن الذي يحدث من حولها. تفاعلت مع الفيضان وهي ذات زي ما بيقولوا أسرتها لقت حقها منه يعني. في الدمار وفي الخراب وفي غيره، وتحدث عنه شعرا يعني. نحن لانه زي ما قلت انا استاذ عوض عندي بس طلب في قصيدة مشهورة جدا لبتة خير ومعروفة والناس مطلوبه، يعني الناس بيطلبوها. ولو انا ما قلتها في الحلقة دي هيقولوا ليه بتاعت القريش؟ بتاعت القريش. طيب نحن نخليك تختم بينا بالقريش، لكن نقول بيتين بس من الفيضان. من الفيضان بيتين فقط. الفيضان طبعا 46 جاء والناس جسروا بالجسر. وبعدين رجع، فالناس افتكروه رجع خلاص، فهو رجع تاني. جاء راجع كسر البلد فيه. الرجع ودي شبهته بالمفتش الانجليزي الصلف المتغطرس ضرب ورجع تاني غير هدومه تاني. فبتقول الليلة رب العباد تقبل دعانا، وكل طوبة تسرب في بكانا. انا قبلكوا ساكتي جابوا لي الحوالة جبور سايقانا، وكلامنا مو لقيت نظم اسطوانة، كلامنا مو لقيت نظم اسطوانة. الليلة يا اخي الحلي داير اريد جرنانا، هو جانا مفتش باجي الخوانا، وجا شايلهم ستي عمر بيه جبخانه، ضرب باروده كسر بيه اركانه، وهو راح في حقه غيره تاني يانا. القصيدة حتى النهاية، لكن انت قلت قصيدة القريش عندها قصة اللي هو قصة ولدها. القريش طبعا. قريش ايوه، في مرة مش تصغير بس. نعم، هو تصغير كان لابسه وقطعه منه احد اصحابه او لا هو في مرة اسمها بالتنوبي. هدت القرش لعبد المنعم في رقبته، ربطته له في رقبته. والقرش الزمان المرسوم فوق حسين كامل، بالصفحه الثانية مرسوم عباس باشا، قرش مقدود. فربطته له فوق، كان يعني هي كان صرفي طرقتها. وعزيز عليها القرش زمان طبعا عزيز، فكان ربطها في الطرقه، وحتى لو الطرقه نيلت الطرقه باينة فوق، ولكن طلقته بعد دواء وهدته للولد في رقبته. فعبد المنعم يلعب، لقى واحد ما معروف منه قطع القرش سرقه، والولد يبكي ورقبته مخربشه والقرش مقطوع. فحبوبتني زعلت ليه ما يقدروها وليه يقطعوا القرش من رقبة ولده. فجات القصيدة القرش الشال وانضرب ويبقى سراق اشكل خبر، اشكل خبر ده بالرطانه يعني يبقى السراق محترف، يبقى واضح. نعم. طيب نحن عاوزين نختم حلقتنا قبل ما نسمع القريش، وانا عاوز اشكرك على حضورك اليوم للمشاركة في هذه الحلقة الخاصة جوابات بيت خير، واشكر برضو الاستاذ عوض احمدان مدير إدارة الثقافة بالإذاعة السودانية على حضورك اليوم معنا والمشاركة بها بإسراء الحوار وهذه المعلومات الثرة عن هذه الفنانة وهذه. الشاعرة، وأشكر كل المشاهدين في كل مكان. قبل ما نسمع القريش، نتمنى نتلاقى في حلقات جاية شبيهة بهذه الحلقة للتوثيق فيما يخص الأشعار، فيما يخص الغناء. أنت عندك كلام أخير؟ والله انا برضه بشكركم، ويمكن دي نافذة نحن نفتحها الان للتحدث عن بيت الخير، وان شاء الله يعني تكون في اطلالة من خلال يعني في شاعرات كثيرات في تلك المنطقة قدمنا الكثير، لكن لم يجدن حظهن من الذيوع والانتشار. وبيت محال وبيت وبيت نعمل اللي هي والده محجوب كرار، وفي وسط عندنا الشاعره ست البنات بنت الحسين الله يرحمها، والمرحومه الحاجة امنه محمد احمد كنيش، دي كلهم عندهن اشعار. يعني اتمنى ان شاء الله الناس في ثواني اخرى الناس يقفوا عليها على اساس انه يعني نحن نفتح الحديث. وننتقل لثقافات اخرى ايضا في جنوب السودان، في غرب السودان، في وسط السودان ايضا هنالك ناس ما وجدوا حظهم ينتشروا. ونشكرك المرة الثانية استاذ عوض احمدان، نشكرك الفنان ايوب محمد الحاج، ونسمع. انا برضو بشكر قناة النيل الازرق على هذه الفرصة الطيبة، وبقول انه بيت خير عندها كلام كثير، يعني حلقة واحدة ما بتشيله، عندها كلام كثير جدا، وان شاء الله نلقى فرصة ثانية معاكم. وفي قصايد كثيرة يعني قصايد جميلة جدا اللي بيت خير، وما الزمن ما اسمح لنا نقولها كلها، فهسه نختم بالقريش. قريش الشال وينبر يبقى سرعان اشكى الخبر، القريش الشال ينبر يبقى سرعان اشكى الخبر، القريش الشال ينبر يبقى سرعان اشكى الخبر، القريش الشال ينبر يبقى سرعان اشكى الخبر، يبقى سرعان اشكى الخبر، ينفضح في سوق المقل، القريش الشال ينبر يبقى سرعان ينفضح في سوق المقل، في الفريق سراق انضفر، القريش الشال ينبر يبقى سراق اشكى الخبر، القريش موجع البرر اللي بس موجعني الحجر، القريش الشال ينبر يبقى سراق اشكى الخبر، يبكي منعم ودمع روبين وباقي لي عنده مجرحين، القريش الشال ينبر يبقى سراق اشكى الخبر، باقي لي عنده مجرحين يا قريش بالتنوبين، القريش الشال ينبر يبقى سراق اشكى الخبر، صفحة مرسوم كان الحسين وصفحة عباس السليطين، القريش الشال ينبر يبقى سراق اشكى الخبر، صفحة عباس السليطين وفوقه نلت الطرق لكن، القريش الشال ينبر يبقى سراق اشكى الخبر، السرق قرشاك يا الخزين يبقى من ضمن العبالين، القريش الشال ينبر يبقى سراق اشكى الخبر، القطع قرشاك يا الخزين يبقى من ضمن العبالين، القريش الشال ينبر يبقى سراق اشكى الخبر، الله القريش مقدار مليين اللي قل الحزب مو زين، القريش الشال ينبر يبقى سراق اشكى الخبر، الله القريش مقدار مليين اللي قل الحزب مو زين، القريش الشال ينبر يبقى سراق اشكى الخبر، مشاكل الخلوة اجمعين وحتى لابو التوم والحسين، القريش الشال ينبر يبقى سراق اشكى الخبر، ان ده الجملة الصالحين وفي الغيام دايرة وبين، القريش الشال ينبر يبقى سراق اشكى الخبر، ان ده الجملة الصالحين وفي الغيام طالبة وبين، القريش الشال ينبر يبقى سراق اشكى الخبر، القريش.